سلام سلام فدواتن كبرانن أمل العالم تركو نشانا لي بيتساب كمي تخانو كل سلام اكزامير مسكن بوغاني سلامي نسخاتكم ون ببزلهم هو سلامكم بزح ترف كبلا لي بعثون لتسفايا انكو عدما نوتانا لي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديو نازخوين كعا كم تلومد واقا ورق ايه حيزالكم باز ازنيخو واقا ورق ايه لو معنتي نحاس 4 كعا أوغست 10 إزخون زلو كاب 14 كارات جميرناس كاب 24 كارات زلو حبيرنا كريناس كعبي دفز آمن خدكتاتلو بآخرة عدم نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعاد لايك شر بمقبر نختا برتاتعني بتحتنا إيلاو لايك شر نتقور لي كاب لبنا مسكنقية سناي زانحي سناي مكتتال كمنا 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 عبسا ما يعد فغري كوخوبي ونينا كمنا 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 ورقة مني غار عالماز بايقنا سقاب ويلي يلا نكم زبالي سقاب ويلي فقري استعدلي أنا خمني همزة ولادتي خالد عملي ولخك بعلي تفوق علي نعي عيني وإنا شراء سندت صونا عين الأنبالنا كل عزا ولغلق نفسا هم السادق انبر نقلنا وقفتو نسي آدم يواد هبر زومي يواد هاي السايدة آمان نسي آدم يواد هبر زومي يواد كبرات حواتي تمارسنا تاريخينا نينا بمجمرة نريو بعال 14 كارات يتخون بعال 14 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار يا ورقي كم زوسخا كلاتنا نفلطينا حزو موسخ يقاز إلو زلو مالتي بناي أمريكا دولار بعال 14 كارات بسبعة شعات الندوي 00 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزل كعا بعسر تخلت شحن 500 8 كشيت وعيلو زلو مالتيو بعد 14 كارات كمية انتهي زأكد ناي ورق نزهنا لو انتيلا كميتي بعد 14 كارات 4 شوعات الندوي 5% ورق خون كله وانت 53% رما كالوت عينت مقردنات حاويز كاسرح عينت ورق ايو كازيلنا نريو بعد 15 كارات يكون 15 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار بسامانين 5.00 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 3,600 بتشا كشيت وعيلة لو مالتيو بعد 15 كارات ناي ورق نزلنا تايز أكل ينتيلنا كام 154 ندوي 13% ورق نزلنا أيو مالتيو قتلنا نريو بعد 16 كارات يكون 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار بتسعن حد الندوي 00 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسر 4,620 كلتانيو كشيت وعيل زلا بعد 16 كارات ناي ورق نسهنان تايزا أكرين تيلنا 3% ورق إيو مالتيو قتلنا نريو بعد 10 كارات يكون 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار بتسعن 0.01 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 5,400 كشيت وعيل زلو 10 كارات ناي ورق نزهنا تايز أكل ينتيلا 66.15% ورق إيو مالتيو قتلنا نريو بعد 10 كارات يكون 10 كارات كم تزفلت بطعم تفلت النتن زفري عينت كاراتيو بفلاي دما بأوروبا بعرب هكاراتنا بأمريكا إلوم بإثيوبيا مالتي بطعم النتن تفلت النتن زفري مالتي 10 كارات نبدس لكم عينت حوري خمزي عينت لهم بجأ نجر ويكعب بزعدا بروز نجر غير كان سرحيو كم بتاعي كونن نبدس لكم عين الديزاين أفليك أنا مسرح كأن الدماء ألو مالتي نيزي واقع بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نيحان سجران ورقي
بناي أمريكا دولار بمئتين حدنات بعشر شمانت سنتيم دولار كشيء كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعشر تشد ششحن كلتا 203 نيو بعشر تشد ششحن 23 قرش نيو كشيء وعيل زلوا مالتيو كبرات حواتي بعد 10 شمانت كارات نيورك نسهنا تايزا أكرين تيلنا كام 175% ورق نسهنا كون كله 15% دما كالوت عينت معدنات برتا برت نيكل نحاس زنك حاويسكا زسراح عينت ورقي ايو مالتم ندحر 10 شمانت كارات غزو خاينكم وي 95 وي كعاش وعدت 150 زبل ملكت اللو مالتيو قصينا نريو بعال 10 تشعت كارات يكون 10 تشعت كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز اواغا ني حنت غرام ورقي بناي إثيوبيا گنزب بعد 10 تشعت كارات مالتي بناي إثيوبيا گنزب 10 شوعت شحن 150 كلتنيو كيشيد وعي لزلو بعد 10 تشعت كارات ني ورق نزلنا كميتي تايزا اكل برسنتي تيلنا 7.08% ورق ايو مالتيو قصيلنا نريو بعل 10 كارات يكون بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا گنزب كعا ب10 شمنت شحن 122 قرش نيو كشيت وعيل زلا قصيلنا نريو بطعمي قنجو صوري ورق لسلاسا مبزحتو سب زفوتو بفلاي دما بأوروبا بعرب هاجرات بأمريكا هاجرات إلهم بإثيوبيا مالتيو لعلي 8% زفوتو عينة ورق لسلاسا زبهال 11 كاراتيو نيزي واغا بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب119.96 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا گنزب كعا ب19 بچا كشيت وعيللا 21 كارات ناي ورق نزهنا كام 100 تايزا اكل برسنتين تيلنا 86.84% ورق ايو مالتيو قصيلنا نريو بعال 22 كارات يكون 22 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب115.52 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا گنزب كعا ب10 شحن 51 قرش نيو كشيت وعيل زلا اسكاب حزي كنريو زنحنا عينت كارات نزتفلالي عينت مغايصي زين انتقوم عينت كارات نيروم حز دما نمغايصي زي مكرو ግን ድማ ንኢንቨስትመንት በጣም ዘዋዝኡ ንካፒታል ገንዘብ ማዕበይ በጣም ዘዋዝ አይነት ካራት ይን አምነት ሕዝ ወርቅ በጣም ወሲኽን ይወረ ቅንስ ከለት ገዙ ካለኹም ደግሞ ዘወስኹ ሰዓት ክትሸጥዎ ካለኹም በጣም ተርፋማ ትኾነለኹም ማለት እዩ እና 23 እና 24 ካራት በወርቅ ብቻ ስለዝስርሑ ንመጋየፂ ዘይንጥቀመሉ ምክንያት በቀሊሉ ክሕጨረን በቀሊሉ ክበጣጠስን ስለዝኽእል ኢና ንመጋየፂ ዘይንጥቀመሉ ማለት እዩ 23 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب131 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا گنزب كعا ب10 شحن 980 نيو كشيت وعيل زلا أموداتها نريو بعال حدا وقعيت ويكعا بعال 24 كارات نايزي واغازي بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب136 دولار كشيت كله بناي إثيوبيا گنزب كعا ب21 شحن 735 نيو እና ተሸይጠው وعيل زلو كبرات حواتي نيلو معنتي زنبره واغا ورقي علته سوني أغسطس 10 ወይ ከዓ نحاس 4 እዩ ዝኸውን ዘሎስ ካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ከይትረስዑ ሓሳብ ርእይቶኹም እውን ኣብ ኮሜንት ጻሓፉ ለይኹም ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ሰሰናዩ ባይ ባይ همزة ولدتي خالد عملي كله خكب علي دهت فوق علي نعي عيني وإنا شنا سندت سونا عين لامبالنا كله عزا كله بنفسا هم الصادق انبر من الله أبطو بسري آدم يواد هم زومي يواد هاي سايد أمان بسري آدم يواد هم زومي يواد هاي سايد